الموسكا اسبانيوليه اونكو دي جاك داخل. وال goût ماشي خو هذا، هذه الاخرى كارطون وهذه vraie موسكا. كول كول اتهلاو. تدي complet ولا شحال تدي؟ دي 70. 70 بالك 70 افتح لي. 7 11 11 نعم مازال حق. شحال 70؟ ها وسط الضربة وجبد يا وليدي. ها صحفي يتصور فينا. تصور فينا ولا نبيعون شنو؟ معليش هادو ربي يعاونهم، حنا ربي يعاوننا. يرحم والديك. هذه هي، هذه هي، نخدموا على شغلنا. هذه هي، هذه هي. الى حق 11 نف نبيعوا لك ب 11 مازال حق. البارح في الرفيق شريتها 12. ماشي هكا والله ما تاكلها. والله غير شريتها ب 12 والصعبه شريتها 5000. هذه هكذا qualité هكذا راك غلط خويا. ما لا شوف العنقود كيف داير يا خويا. لا بنا عنقود باللي كاع كيف كيف. هذه الصابه تاع اسبانيا ماشي qualité تاع هذه موسكا. هذه موسكا تاع اسبانيا ماشي موسكا اسبانيوليه. بارك الله فيك. هذه موسكا اسبانيوليه خويا، اسبانيوليه d'origine. راك شايف كيفاش خويا؟ اسمح لي تشوف عنقود يجي هكذا خو، يجي تاع الاخر تاع من هذا؟ هذه تاع اسبانيا. تاع تاع زيت بومردوس كما تجي pointée ما تجيش طويلة، تجي طويلة فهمت كيف؟ وال goût ماشي خو هذا، هذه الاخرى كارطون وهذه vraie موسكا. كول كول اتهلاو كول ما تنقبش وكول باش تعرف اش راك تشري. هذه vraie موسكا. هذا الحق عمي البيته من بحالك شحال البيته والله ما تديها هكا. والله غير هاري البيته والله من بحالك. هو ماشي عقل. والله ماني غلط. والله ماني غلط. 11000 هذاك هو تشوف. هذاك هو. صح هذاك 20. تسوى ان شاء الله 10. ان شاء الله تسوى له 20. لا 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 من الاول الخسارة ما تمناولوش الخسارة. هذا بينا هو يربح وحنا نربحوا. كي بديت له 11؟ انا في السوق. شحال حتبيعها انت اللي كنت تديها ب 11؟ بيعها 15000. بيعها 15000 تحكمني الرياشة نبيعها 13000. علاش الناس يدعموا هاي في البحر يتحوس وحنا ننجرو هنا. تروح خرجي برا ما كاش البيع. علاش ما كاش الشاري لهنا؟ برا ما كاش البيع. هذه هي la logique باش كنت نحكي. ما كاش البيع برا، الناس يتحوس في تلمسان في ما نعرف وين راهم يعوموا، حنا رانا نجرو موراها لهنايا حتى يفتح ربي. هذا وين بديت السوق؟ هذا وين دخلت بسم الله. هذا وين دخلت؟ انا ندور بسم الله. روح دور. والسلعه هذه عجباتك؟ عجبتني السلعة ربي يبارك. علاش normal نهضروا تزيد الدور ولا تتكل على راسك؟ ونزيد ندور. هذا هو السوق. بالك يتكلم بالك يفتح عليا ربي بجهة واحدة اخرى ولا منا. هذا هو السوق. الرزق هذا ما نعرف وين راهم. ربي يفتح عليكم ان شاء الله. علينا ان شاء الله. انتم ثاني الله يعينكم. ربي يعاونكم انتم ثاني في السخانه هذه.